سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركو ني channelي بيتسب ببذلهم مو سلامكم بزح ترفي بللي دك عبيت وي معاري أم قعدما نو channelي بسلام مزاهم لهم عنتي حزركم زمزاهو فيديو خاع كم تلمود علتاوي شرفي بزقلي معرقة ويكعا بحاولة إلوون بنا يوتيوبيا نقد بانكي كوم أوين بكفتنيا مدن زي شرفان يقلي بانكتات إنمانية نزبل لهم عنتي سنة 11 ويكعا جون 10 شومانتا زرزر هاجرات كمني أمريكا دولار يورو سويس فرانك أستراليا دولار كندا دولار تشاينا يوهان باوند سترلينج كويت دينار يونايتد عرب أميرات درهم سعود عرب ريال عمان ريال جوردان تركي جبزي بحرين يمن ريال وزت هزبالو كرئينا سنة يتاني حيت لشانالي حدش تزخونكم سابسكرايب نبرا زخونكم كعا لايك شير نقوركم نختبرتاتوني بتحتنا يلاو كورات حواتي لايك شير نتكور لي دما كابلبينا مسكنك ايا بتعمي إذا مسكن دك عبيت وي بمجمرة أنريو ناي أمريكا دولار حدا ناي أمريكا دولار بلا إثيوبيا نقد بانكي 230 حدا قرشن 5 سنتيمن كشرف كالو 100 دولار 10 شحن حدا 150 مزالو دولار بناي زهاي بانكي 230 كلتن قرشن 4 سنتيمن كشرف كالو 100 دولار 10 شحن كلتن 240 يمزالو مالتيو دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 257 قرشن 68 سنتيمن كشرف كالو 100 دولار 15 شحن 768 قرشن يمزالو مالتيو كبرات أحواتي نقصيلنا نريو يورو يكون يورو بناي إثيوبيا نقد بانكي 249 قرشن 81 سنتيمن كشرف كالو 100 يورو 14 شحن 981 قرشن يمزالو يورو بناي وقاقن بانكي 253 قرشن 51 سنتيمن كشرف كالو 200 يورو 15 شحن 351 يمزالو مالتيو كبرات حواتي يورو بناي إثيوبيا بلاك ماركت 282 قرشن 4 سنتيمن كشرف كالو 100 يورو 18 شحن 340 يمزالو مالتيو أسعبنا نريو ناي سويسرلاند فرانك ويكعا سويس فرانك حدا ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا نقد بانكي 256 قرشن 9 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي سويس فرانك 15 شحن 699 قرشن يمزالو ناي سويسرلاند فرانك بناي وقاقن بانكي 263 قرشن 06 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي سويسرلاند فرانك 16 شحن 306 يمزالو لو مالتيو ناي سويسرلاند فرانك بناي إثيوبيا بلاك ماركت 239 قرشن 6 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي سويسرلاند فرانك 19 شحن 360 يمزالو مالتيو قصيلا نريو ناي أستراليا دولار حد ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 83 قرشن 1 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي أستراليا دولار 8 شحن 391 قرشن يمزالو ناي أستراليا دولار بناي وقاقن بانكي 86 قرشن 30 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي أستراليا دولار 8 شحن 630 يمزالو مالتيو ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 96 قرشن 86 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي أستراليا دولار 9 شحن 686 قرشن يقرتا بطعمي يقرتا كبرات حواتي ناي أستراليا دولار بناي وقاقن بانكي 86 قرشن 30 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي أستراليا دولار 8 شحن 630 يمزالو أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 200 قرشن 69 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي أستراليا دولار 10 شحن 369 قرشن يمزالو مالتيو قصيلا نريو ناي كندا دولار حدا ناي كندا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 94 قرشن 15 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي كندا دولار 9415 قرشن يمزالو كندا دولار بناي وقاقن بانكي 97 قرشن 43 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي كندا دولار 9743 قرشن يمزالو كندا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 216 قرشن 10 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي كندا
دولار 11,610 يمزلو مالتيو كبرات حواتي كتسيلنا نريو ناي تشاينا يوهان حد ناي تشاينا يوهان بنا إثيوبيا نقد بانكي 17.93 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان 17.93 قرشن يمزلو تشاينا يوهان بنا وقاقن بانكي 18.41 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان 18.41 قرشن يمزلو تشاينا يوهان بنا إثيوبيا بلاك ماركت 21 قرشن 98 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان قلت شحن 198 قرشن يمزلو مالتيو بمقصال نريو ناي إنجليز باوند ستارلينك حد ناي إنجليز باوند ستارلينك بنا إثيوبيا نقد بانكي 174 قرشن نتوي 45 سنتيمن كشرف كلو 200 باوند 17.445 قرشن يمزلو باوند بناي وقاقن بانكي 179 قرشن 85 سنتيمن كشرف كلو 200 باوند 17.985 قرشن يمزلو ناي إنجليز باوند ستارلينك بناي إثيوبيا بلاك ماركت 214 قرشن 0.6 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 21,406 يمزلو دق عميت واي معري كم زيات مثل ناي أوروبا هاجرات نيلو معنتي شرف بخمسة كشرف وعدله نسهم كا أوروبا تركوا عندي أشرفكم نزلهم أكم ينتزحف لنا مالتيو كأسئلنا نريها عن عرب هاجراتي كون قدمنا من عرب هاجر مسكرنا لايك شر مقباركم عرقا جزء مالتيو دقع بيت واي كوني عرب هاجر أقدمنا نريو اتهب عالمنا أقدمي درجة تسريعة تركة لخبار التشرف ناي كويت دينار يكون حد ناي كويت دينار بنا إثيوبيا بلاك ماركت في كعا وحوالا 515 قرشن ندوي 5 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 51 شحن 550 يمزلو مالتيو قصيلنا نريو ناي يونايتد عرب امريت في كعا ناي دبي درهم حد ناي دبي درهم بنا إثيوبيا نقد بانكي 35 قرشن 8 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي دبي درهم 3,580 ويكعا شحن دبي درهم 35 قرشن يمزلو مالتيو ناي دبي درهم بناي جلوبال بانكي 36 قرشن 72 سنتيمن كشرف كلو شحن دبي درهم 36 قرشن يمزلو مالتيو ناي دبي درهم بناي إثيوبيا بلاك ماركت 42 قرشن ندوي 86 سنتيمن كشرف كلو شحن دبي درهم 42 شحن 86 قرشن يمزلو بمقصال نريو ناي سعود عرب ريال حد ناي سعود عرب ريال بنا إثيوبيا نقد بانكي 35 قرشن ندوي 0.5 سنتيمن كشرف كلو شحن ناي سعود عرب ريال 35 شحن 5 قرشن يمزلو ناي سعود عرب ريال بنا أمهارا بانكي 36 قرشن ندوي 14 سنتيمن كشرف كلو شحن ناي سعود عرب ريال 36 شحن 14 قرشن بتشا يمزلو ناي سعود عرب ريال بنا إثيوبيا بلاك ماركت 42 قرشن 0.4 سنتيمن كشرف كلو شحناي سعود عرب ريال 42 شحن 4 قرشن يمزلو مالتيو إنها جايز نحنا يكون ندير 42 شح 4 شحقونين نشوفون زلنا 3 شح مالت كابي 25.5 ويمدمو 3 شيء ويمدمو 10 شيء مالتيو مالت 5.5 ككافل نشح كا 3 شعات يمزلو إنها بزحز جزء ما زحاتو ب15 يلو 42 شحكوا لكم خلوا خوزي بنا إثيوبيا بلاك ماركت دامبر أو سعودسي كندو أي مزن كبرات حواتي حد زي ما ترد الناس كده قاعد وي زي أمنا إثيوبيا بلاك ماركتيو لذي كاو سعوديين أمنا إثيوبيا بلاك ماركت اسكع خير من يوزح له اتمنا عنا زحول لنا سبات رمو ناي جدا كابانا كترفو يوم تقرر شحن حمشن كل تشح ترفو يوم كم سباتهم مالتيو حد سبات شح شي حمش تيجي ترفو لون أبنت إسار وعت النت بحمسة تغيرنا كابرو عن حد شحني مسألة اتياتهم دمو شحن حمشتن يترفو لون مالتيو النات أنا زمزو بنا إثيوبيا بلاك ماركت دامبر بنا سعودي خاني ترديكم ديكرات حواتي قل لجنتو كاو شي حمشتي تلزي حكل تشح تكون اللواء كاو لعلك خون يولن الناسي أنا كل جزء زردكم إن رجع بيتوي ب50 ترد اللي كأو عن كل جزء زحولكم ونسنسكاتكم حبريتا توهوا مالتي كبرات حواتي
الشيك أتيلان ريو ناي أومان ريال يكون حدا ناي أومان ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت 419 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي أومان ريال 4,910 يمثل مالتيو بمقصال ريو ناي جوردان دينار حدا ناي جوردان دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 322 قرشن 15 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي جوردان 100 ناي جوردان دينار 22,315 قرشن يمزقلو بمقصال نريو ناي بحرين دينار حدا ناي بحرين دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت 417 قرشن 99 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي بحرين دينار 41,796 قرشن يمزقلو مالتيو بمقصال نريو ناي تركي ليري حدا ناي تركي ليري بناي إثيوبيا بلاك ماركت 4 قرشن يقرتا 4 قرشن 00 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي تركي ليري 400 ብቻ ይመጸሉ በማዛል ንሪኦ ናይ ግብጺ ኢጂፕሽን ፓውንድ ሓደ ናይ ግብጺ ኢጂፕሽን ፓውንድ ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት 3 قرشን 10 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ 100 ናይ ግብጺ ወይ ከዓ ናይ ግብጺ ኢጂፕሽን ፓውንድ 310 ይመጸሉ በማዛል ንሪኦ ናይ የመን ሪያል ሓደ ናይ የመን ሪያል ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት 0.32 ሳንቲም ክሸረፍ ከሎ 100 ናይ የመን ሪያል 32 ቅርሺ ብቻ ይመጸሉ ማለት እዩ ክብራት ሕዋቲ ናይ ሎማዓንቲ ጁን 18 ወይ ከዓ ሰነ 11 እዩ ዝኸውን ዘሎ ክብራት ሕዋቲ ናይ ሎማዓንቲ ውዕለ ሸርፉ ከምዚ ይመስል ብላክ ማርኬት ሓዝውን ቅዝቅዝ ኢሉ እዩ ዘሎ ባንክታት ግን ኣብ 3 መዓልቲ 2 መዓልቲ እዚ ወሰኽ ኣያርአያን ዘሎ ማለት እዩ እቲ ናይ ዓድና ኑሮ ግን ብትሸርፍ ልክዕ ዘይኾነስ መንገድ ብዘምርሖ እዩ ዝኸይ ዘሎ ብጣዕሚ ወሲኹ ዘሎ ደቂ ዓበይቲ ወይ እናዝረዝሮ ከምዚ ይመስል ውዕለ ሸርፊ እና ናይ ስዑዲ ዘለኹም ክራት ሕዋቲ ደግሞ ተረዲኦም ክትኮን ተስፋ ይገብር ኣነ ኩሉ ግዜ ብዝቀርበልኩም مسو أمداتينكم ناخد حول الأنبر بتاعنا زقرب لك يخونكم انت حولوا مالتيو زحولا لو عين حدا سبات كندو ما بزحت